طب انت كنت بتعملي مقلب فيهم في الفتره دي؟ لا مش فيهم. امال في مين؟ في اصدقائي انا اللي احنا كنا شله في المعهد اللي كانت اولى ثانوي وثانيه ثانوي. كنا اشقيه جدا. اشقيه جدا جدا، فانا كنت بعشق اروح المعهد بس عشان الشله بتاعتي، احنا كنا شاطرين جدا واشقيه جدا. فكنا بنعمل مقالب في كل الناس الا في الدكتوره رتيب الحفني، كنت بخاف منها طبعا. كل حد هنا نقف. بس انا من النوع اللي يبان عليا الهدوء قوي. يا بس انا اللي ادي زنب. يعني انا اللي اعمل الزومبا هي اللي بتدير الموضوع. هي اللي بتدير. انا اللي خطط الموضوع. باين والله عليكي، يعني ما مش ما تعرفيش حاسه انك انت زومباجيه. والله كنت لا دلوقتي ربنا مين الطيب؟ طب مين فيهم اطيب من الثاني؟ الاثنين اطيب من بعض بصراحه. لا يا حبيبي الاثنين زي الفل. هتقول كده؟ لا انا بان كده بس يعني برضه. لا امتى قلتي لعمار الشريعي ضمكوا تقيل؟ لا هو كان انا ما بحبش اروح. ما كنتش ايه يعني استثقل قوي ان احنا نقعد. حضرتك عارفه هما كانوا يقعدوا على بال ما يحط الالات ويجوا ويكلموا، فوقت كتير قوي ضاع، انا بزهق. فكنتش احضر بروفات. بدي دي كانت تفتن عليا ساعات. يقول لي حنان في المعهد وانا اقول له ايه؟ انا ما رحتش المعهد امبارح. فيقول لي ازاي يا حنان؟ منى شافتك هناك وسلمت. هو بقى اللي بيتقص، انا ما اعرفش اللي جاب لي الكلام طبعا. فمره خدني كده على جنب يقول لي قولي لي يا حبيبتي انت ليه بحس ان انت بعيده مش عايزه تقعدي معانا؟ قلت له لا ابدا والله باجي بس يعني الوقت طويل وكده. خدني في الكلام شويه بدون ما اشعر. قلت له اصل بصراحه انت دمك تقيل قوي. منتهى البراءه يعني. فقال لي انا يا بت، انا يا بت دمي يا نهارك ابيض والله لعبتك. يا حبيبي كده خدني عمار الشريعي دمه تقيل. انا عايزه اقول لحضرتك حاجه، انا اكتشفت استاذ عمار بعد ما اعتزلت، بعد ما يعني لما رجعت غنيت واشتهرت بقى بعد كده لوحدي، لما رجعتي بقى في الشمس الجريئه والحاجات دي، انا اكتشفت حد تاني خالص. طول فتره الطفوله انا كنت بخاف منه وبعيد عني، يعني ازيك الله يسلمك، هو يحاول يقرب لي انا بفضل. هو كان ليه هيبه برضه. بفضل. كان ليه هيبه جامده. بعد كده احب اقول لحضرتك اعز صديق ليا في حياتي طبعا. هو اللي كان ينصحني، هو اللي كان ولو اتاخر ما يكلمني انت فين. وكان حزين قوي ان انا رحت المانيا. طبعا كان زعلان جدا ان انا رحت المانيا. وكان زعلان جدا ان انا اعتزلت. طبعا تعبه وشقاه وبذرته اللي زرعها وعايز يحصدها.